خلق من المرجان. أنا أقرأ في العيون ما لا تبوح به الشفاه، وأرسمه كلمات ليست كالكلمات. أنا من يلمح في رحيق الزهور شهد النحل، ويرى في تمايل السنابل الذهبية جنى الموسم. أنا من يحول رياح الشتاء العاتية إلى نسمات ربيعية عذبة، ومن يرى في عواصف كانون مهرجانا للطبيعة. من أنا؟ لا تسل من أنا، اقرأ كلماتي وستعرف أن هويتي شعري وموطني أوراقي. أنا رسول الكلمة الطيبة والهمسة الدافئة، رسالتي شعري وكفاني أنني شاعر. ومع الشعر وسحره نلتقي اليوم يا دولة الرئيس صاحب الرعاية والحضور الدائم. مرحبا بك. مرحبا بك سعادة النائب فيصل بيك داوود، حضرة ممثلة معالي وزير الثقافة الدكتورة جورجيت حداد، حضرة نقيب شعراء الزجل في لبنان الشاعر جورج أبو أنطون، حضرة رئيس التجمع الوطني للثقافة والبيئة والتراث السيد أنطوان أبو جودة، حضرة رئيسة مجلس الفكر الدكتورة كلوديا أبي نادر، أصحاب السماحة والنيافة، السادة رؤساء البلديات والمخاتير، وأهل الفن والفكر والشعر، أيها الحضور الكريم، أهلاً وسهلاً بكم. في أحد الأزمنة استدعى ملك نسره وقال له: اذهب وجد لي المكان الأجمل في العالم ثم احملني إليه. حلق النسر فوق الغيوم وأمام ناظريه ما يسر وما يدهش، ثم عاد وقد لمعت عيناه بالفرح والغبطة وهتف: وجدته وجدته، وحمل الملك إليه. ولكن الملك وجد المكان أرضاً بوراً قاحلة وصخوراً جرداء، فسأل بدهشة: أهذا هو المكان الأجمل؟ فأجاب النسر: نعم يا مولاي، إنه المكان الذي ولدت فيه، إنه موطني، إنه المكان الأجمل. ومع كلمة رئيس بلدية المكان الأجمل الأستاذ ميشيل الغريب، فليتفضل. أهلا وسهلا فيكم. تأخرت هلا لك انت. خلينا اتعلم شوي. سعادة راعي الاحتفال دولة الرئيس الصديق إلي الفرزلي، أصحاب المعالي والسعادة الوزراء والنواب الكرام أو من يمثلهم، أصحاب السماحة والسيادة ورجال الدين الأجلاء، سعادة قائم مقام رشية الأستاذ نبيل المصري، رؤساء وأعضاء المجالس البلدية والاختيارية، القادة الأمنيين، السادة المفتشين الإداريين والتربويين، السيدات والسادة الأدباء والشعراء، رؤساء وأعضاء المجالس الثقافية، ورؤساء وأعضاء الجمعيات والنوادي الأهلية، أيها الحفل الكريم. إنه لشرف كبير أن تكون لي أولى الكلمات لأرحب بكل من شرفنا بحضوره هذا اللقاء الفكري والثقافي المخصص لتكريم أحد أبناء بلدتنا ممن زوده الله بموهبة مميزة، عمل بجد ومثابرة على صقلها وتنميتها، فأصبح اليوم شاعراً مبدعاً خلاقاً نعتز به ونفخر بقدراته. عنيت به الشاعر ديمتريوس الغريب. فالإبداع ليس غريب على هذه البلدة، فهي غنية بقدراتها الخلاقة، ومن هذه الأرض الطيبة من برع بالترجمة والتعريب، ومن تفوق بالطب والهندسة والمحاماة والدراسات العليا بالفلسفة واللاهوت، حيث برز منها مطارنا وكهنة ومبدعين في مجال الألحان البيزنطية،
أضف إلى هؤلاء أبنائها الذين انخرطوا في السلك العسكري وتبوأوا أعلى المراكز، كما كانت لهم أيادي بيضاء في خدمة الوطن والمواطن. إني أعتز بالقول أن بلدتنا العزيزة هذه كانت مركزاً اقتصادياً وثقافياً للعديد من أبناء منطقتنا، فاسمها وشهرتها انطلقت من الصناعة الأساسية فيها، ألا وهي صناعة الفخار الذي غزا مناطق واسعة من لبنان وبلاد الشام، بالإضافة إلى كافة الصناعات الحرفية الأخرى، كما كانت مقصداً للتعليم لجميع أبناء القرى المجاورة. إلا أن الهجرة وتوجه الشباب المعاصر إلى ما قد تقدمه التقنيات الحديثة وعالم الخدمات قد أتى على كل هذه الإنجازات. لكن الشاعر ديمتريوس الغريب الذي نحتفل معا بتوقيع ديوانه الأول كرم الغريب أتى اليوم ليعود بنا وببلدتنا إلى سابق عزها ومجدها، فهو الشاعر الملهم الذي حصل على شهادات من أهم شعراء الزجل في لبنان، وشارك في عدة حفلات زجلية كان له فيها الباع الطويل. كما أنه بالأمس القريب قامت بلديتنا بتكريم ابننا داوود سليمان حنا الذي برع في مجال الطهو والطبخ بوصوله إلى نهائيات برنامج توب شيف على مستوى العالم العربي. ولن أطول، أكرر ترحيبي بالضيوف الأكارم الذين شاركونا هذا الحفل متميزا للجميع أمسية ممتعة، وشكرا. نعتذر سقط سهوا. نرحب بقائد منطقة البقاع الإقليمية في الأمن الداخلي العميد شارل عطا، وممثل النائب إليسكاف الدكتور روجيسكاف. نعتذر. والنائب كمان محمود أبو حمدة، نرحب فيك. والنائب ناصر نصر الله كمان، أهلا وسهلا فيكم جميعا. لقد قيل فيه إنه يعرفنا أن الشعر بومضاته وخلجاته لما يمت بعد، فالشعر أكبر من الأشخاص والأمم، هو يبقى وغيره يزول. إنه نقيب شعراء الزجل السيد جورج أبو أنطون، فليتفضل. يسعد مساكم جميعا. هالوجوه المنورة وهالقلوب العمرانة بتدل وبتقول انه لبنان بألف خير، والتراث والبيئة بألف خير، وزجل لبنان بألف خير. يسعد مساء الكلمة من الإحساس عم تخلق الجو الحلو النائي. يسعد مساء عيطة اللي عم تنقاس بتاريخ البقاع الغني الرائي. يسعد مساء الشمع من القداس جاي تيفرش نور عورائي. تقدم واشكر كرام الناس من البلدية وكل مجلسها، السيد الكلمة وريسها، التجمع البيئة ومؤسسها، والكلوديا الفكر ومدارسها، وللشاعر اللي من أخلص رفائي. وين ما بتقشع مرش كله زهور، تقشع عطر عالزهر بيندي. وين ما بتقشع بالأرض بخور، تقشع مزارع حامل مهدي. وين ما بتقشع فجر نار ونور، تقشع فكر عالشمس بيودي. وين ما بتقشع للزجل جمهور، بتشوف شاعر كلمته ردي. وكل اللي شافوا الشمس عم بتدور، وعبال نور الشمس بتهدي،
نسألوك وين الشمس مسكنها، قلن بعايتها بتسألوا عنها، هونيك عند حرامهم خدي. يا عيت أرضك منبت الأحرار، حجارك عليها وش لبناني، ترابك شقف بخور، سيفك نار، بيوتك جسر موصول بالتاني. وبوقت ما كان الزمن غدار والناس عطشانة وعم تعاني، لولا ما انت تصنع الفخار بقيت قلوب الناس عطشانة. يا دولة الرئيس عن إعجاب نطلب تالله بنعمته يزيدك، تضل ترعى الشعر والكتاب ويضل عيد الموهبة عيدك. ويا حامل بإيدك قلم وكتاب اشتقنا على خمرة عناقيدك، مثل ما بمجلس النواب المطرقة اشتاقت على ايدك. يا دولة الرئيس عن إعجاب بنطلب تالله بنعمته يزيدك، وتضل ترعى الشعر والكتاب ويضل عيد الموهبة عيدك. ويا حامل بإيدك قلم وكتاب اشتقنا على خمرة عناقيدك، مثل ما بمجلس النواب المطرقة اشتاقت على ايدك. ويا شعر يلي قلوبنا حواليك مثل الشمع جابت على حروفك، ديمتريوس فالش خياله عليك وحامل بايده لمعة سيوفك. ويا مكبر الكلمة على ايديك كلمة الحقيقة شفتها بشوفك، بيت المعدنا غامر بعينيك ونبع الكرم فايض على كفوفك. الشاعر بيمرق عالدنيا مشوار وشهد الحلا من الزهر بجني، بيخلق من العتم الحزين نهار بيحمل صليبه عنك وعني. والضيعة يلي عالزجل بتغار ديمتريوس عنها رسم جني، تبقى مثل شجرة بلا أتمار الضيعة اللي ما فيها شاعر يغني. يا ملبس الكلمة من ثيابك بعد الأوافل بكر بتهابك، ومطرح ما أفكارك عم يودوا بواب الوحي انفتحت على بوابك. كتابك كرم للشعر من عده، كتابك وثيقة عز بحسابك. ابنك كرم حامل اسم جده، انت عملت من فضل هالاسمين عنوان كبر قيمة كتابك. لبنان أرض الحرف والإنسان، أرض العلم والفكر والوجدان، مويته بتعطي المحبة روح، نسمته بتعطي القلب إيمان. لبنان بيرق للزجل بيلوح، ماشوم عنا حياكته وصدان، ولما الزجل من هالوطن بيروح صفحة مجد من لبنان. لبنان طلوا حامل الراي اللي رسمها ربنا مراية، من هالمراية قدرت الأقلام تشوف الحقيقة وتكتب الآية. ما عاد بده يعيش بالأحلام فيها شبه من ابن الحكاية، وما عاد بده يعيش بالأرقام في خلف منها ألف محاية. بده العدل والحق والأحكام يكونوا الحكي والفعل والغاية. بده الصراحة ترافق الإعلام، بده الصدق شمعة مضواية، بده الجفا
يرحل مع الايام، بده المحبة يشوفها جاية، بده التفاهم والوفاء العام يكونوا بداية ما لها نهاية. لعله ولد وفي فمه ملعقة من زجل، ولعله نظمه قبل أن يلفظ كلماته الأولى. رئيس جوقة الصخرة الشاعر عادل خداج، كلنا آذان صاغية. أهلا حبيبي، يسعد مساكن يا زهر مشتول. من وين ما كنتوا يا أحلى قمار، عيته باسم عيته السحر مجبول، ويا ما لنا جولات بهالدار. فخار عيته بالذهب مشغول، وكرومها اعتق من الخمار. ديمتريوس بالكرم راح يجول، صاح الكرم من ضجة الافكار. اقطفني انصفني صفني عقصول، اقربني اعربني كبني بجرار، اسكبني اشربني غبني بأيلول، اعصرني احصرني فيك ليل نهار، اغرفني اشرفني دبغ المريول، البسني احبسني حسني اعصار. فاق الحرف سكران عم بيقول، ألمع شعر مسكوب من عيته وأطيب خمر من جرد الفكار. ولك من عيدها وللشعر عاد الغول، اخلصنا بقى من ناس خلقوا صغار. بحري انا اللي بيرجف الاسطول، وعندي هوا بتعب الطيار. ديمتريوس بالكرم راح يجول، صاح الكرم من ضجة الافكار. اقطفني انصفني صفني عقصول، اقربني اعربني جبني بجرار، اسكبني اشربني غبني بأيلول، اعصرني احصرني فيك ليل نهار، اغرفني ارشفني دبغ المريول، البسني احبسني حسني اعصار. فاق الحرف سكران عم بيقول، ألمع شعر مسكوب من عيته وأطيب خمر من جرة الفخار. اهديتك قصيدة شعر وجداني بعرسك، وكانت هون رناني، وكانت عروس العمر من زحلي بلدنا بخمر نقناني. وهلق عروس الشعر تسمح لي، زفت عروس الشعر حرزاني. بكرم الغريب رحت عملت رحلي، صرخت وبعين سلال ملياني، يا باب عيطة عجل افتح لي، تيضل شعري زفة العرسين ما بين اول عرس والثاني. ودولة رئيس الفرز لمقامك خلى زجلنا يمشوا تلقامي. منيح انا شاعر عايامك، والمع سياسي تشوف ايامي. بعلم الفراسي الصدق بكمامك،
وسب القوافي عطر بكمامي بمنبر خطابي منحنى هامك بمنبر معنا منحنى هامي. كل ما انت بتحرك كلامك كل ما انا حركت اقلامي. بيوقف يصلي النصر قدامك بيوقف يصلي الشعر قدامي. وتنعود للهجمة التجارية عجقة فنون ومثل ما هي بتخجل بتسمع على الشاشات بعض فنون تخجل من ولادك بحرية. لك نسي وديع وعالم المخزون وفيروز هالنجمة السماوية ونصري وزكي نصيف في ليمون وعاصي العصي عمواج غربية. نسيوا الزجل الملحن الموزون بشاشات أرضية وفضائية وما ضل إلا الواقع المحزون. لحم المتلج عرض ليلية المكسيك فلت عن التلفزيون هبت علينا ريح تركية. لكن المكسيك فلت عن التلفزيون هبت علينا ريح تركية. في بس شاشي لزجلنا عيون. ويا كلوديا يا صادقة النية قولي له لما غيروا المضمون عن تمه يشيلوا اسم لبنان وليشوهوا النعمة الإلهية. لك لبنان يا صرخة بوجداني يا كلمة الحلوة على لساني. معروف انده على جورج وحسين عيشوا سوا على خط إيماني. ما البنزين بيحرق الشعبين لا فرق عنده حسين أو داني. وبالكهرباء يا فيصل بايك حبيب قلبي وبالكهرباء بندفع على نوعين شركي وموتير وأول وتاني. ولك شبعنا بقى أرقام على الميلين 14 آذار و8 اتصفر بقى يحساب هالرقمين. تيضل عنا رقم واحد بس هالرقم اسمه شعب لبناني. لك من عيدها واسمك بقي من عين اوعى يا فيصل بايك تنساني. اشبعنا بقى ارقام على الميلين. ابونا يعطيك العافيه خلينا هيك خلينا هيك. شبعنا بقى ارقام على الميلين 14 اذار استاذ محمود و8 اتصفر بقى يا حساب هالرقمين. تيضل عنا رقم واحد بس هالرقم اسمه شعب لبناني. لبنان يا جنة طبيعية ذبحوك بالكذب السياسية. ومثل الرئيس الفرزلي قنعان ومثل ضمائر شعبنا الحي ما في عدو إلا بأرض لبنان إلا الغزاة الإسرائيلية. وما في عدو بدمر الأوطان إلا التعصب والأنانية. ولك من رب واحد مصدر الأديان باعث رسالات السماوية والطائفية. لغة الشيطان والمذهبية لغة الحي. وإن كان بدكم هالوطن ينصان مفروض نحن نوقف سوية وقفة كرامة بساحة الميدان نفدي الوطن بالروح تا ما يروح إسلام ودروز ومسيحية. يتملكك الذهول وأنت تستمع إليها. أهي فيلسوفة الكلام
أم أن كلامها فلسفة تحتل مجالس الفكر وتملأ الشاشات كلها؟ إنها الدكتورة كلوديا أبي نادر، فلتتفضل. مساء الشعر. صاحب الرعاية دولة الرئيس الأستاذ إلي الفرزلي، أيها الحفل الكريم، أهل البقاع، أهلي، باسمي مؤسس مجلس الفكر حنين أبي نادر والأعضاء أشكر كل من حضر اليوم. أما بعد، ماذا عن كرم الغريب؟ بلغته الأم كاغ الشعر وحاكى الطبيعة والإنسان محاكاة تطريزية. ها المشاعر خرز مشكوك بلون الفرح واللهفة والعفوية والتفاعل مع بيئة بقاعيتها فساحة وملاقاتها فصاحة ودروب محبتها بلاغة بالغت في صدقها. هو سهل البقاع لا يسهل إلا على مريديه والحجاج المشرعين للبسملة في ضوع بخورها الكنائسي وروعة آذانها الفجري. أيا قريبي، أيا ديمتريوس، في رحابة بقاعيتنا ورهافة انفتاحنا وطهر نوايانا وباللورية أحاسيسنا اخترت أجمل صفة عربية وقدس أقداس إيماننا المسيحي ورمز المعجزة الأولى ليسوع حين دخل لبنان إنسانا وخرج منه إلها من قانا. كرم الغريب مع تفتيح الراء أو تسكينها تبقى الكرمة مرادفة لحب البقاعيين للحياة والمنسكبين نبيذ ضيافة غير عادية وألقى لقاء جوهره كلام ركنت إليه المحبة صفة ابن الله الأسمى، وتبقى عملية الخلق شعرية لغزاً يلبس عندياتنا غيرية. ديباجها دهشة سرقت غفلتنا شهقة. هو الشاعر ابن رؤيته الطفولية ووليد النضارة البكرية وترصد المباغتة تبرك الفكرة فتدوي حضوراً. ديمتريوس الغريب، غنيت الوطن والجيش وأغنيت الشهادة. ها الاستشهاد حياة جديدة لا تعرف الموت، وشهيدك يضج بخلود لا علاقة له بالأرض. تقول ولما نعف بهجومهم الغبار دعساتهم حلم الأرض زهر، ومن هون طاب الموت بالإصرار والشمم صار على القمم يسكر. أيا ديمتريوس، ككل شاعر ملزم أنت بحمل رسائل وطنية وبالجهر بالحقيقة. أنت مرآة لعصرك وقصائدك ربائد للزمن موشاة بحلى ملكية. ثقافتك وتمكنك اللغوي والبلاغي ولادة هما لأجمل الصور. ولما بقانا فجروا الدمعة من كل طفل تولعت شمعة. هو الشعر
استيلاد تحويلي يأخذنا بجمال الصورة فننسى لبرها فظاعة المضمون. أيها الشاعر، خيالك التصويري يضاهي جمال اللوحة في صهيل عدوه. تقول والحق ماشي على الأرض حافي بحنية كهل متوحد ومحزون. تشخيص تشكيلي أعطى مفهوم الحق جميع أبعاده القانونية والوضعية والاجتماعية. ولربما من أجمل ما قرأت قصيدة المقاوم سأكتفي بشطر من أبياتها يصف إقدام المقاوم الذي لا يخشى شيئا جاء فيه. ومن الكتف للخصر لف الويل، يا لبراعة الإيجاز، يا لبراعة الإيجاز ووقع الهول الراجح من 5 كلمات. أيها الشاعر، في الإطار التراثي أطربت ووددت لو أن هذه المشهديات الأجمل من أن توصف تأخذ حيزاً أكبر في ديوانك المقبل، لأنها تعنى بماضينا، بجذورنا وغور هويتنا. احتسيت قصيدة البيت العتيق والمهجور كمن يسترق النظر إلى مفهوم الجمال. تقول تشرين لف العشب عداير مدار، شيب أتلها شوق وعد الانتظار، والجسر صامت بس تحته مخلخلة عواميد سكر كابها تحت العمار. أيا ديمتريوس، حين تصف القرية تحيي الأشياء، تنطقها، ترقصها وتجنح معانيها. ها اللبناني متآلف مع إنسانيته، وهناءته تتناغم مع العناصر الطبيعية. براعة يراعك المنتشي بالبساطة والقناعة تجعل القارئ يغار من نمط عيش مضى رغم الحرمان والمصاعب والتعب. تقول وتعلق على الحيط سكة ونير وشنجال وحبال وشقة غربال وشوكة ورفش ومعول وجنزير ومنجل بري من معانقة الغلال. أيها الشاعر، بين التوان والدورة واللفات والمورج والمصطبة والجاروش والفرافير والقراقير والجرن والمدقة والجسر والعتاب استرجعت البيت اللبناني وشموخه وصلابته وعزة بساطته وإباء تشبثه بالأرض بالكيان وبالهوية. وفي النهاية وبعد أن نغلق الديوان تبقى حواسنا مشدوهة، لأن الشعر يأخذ بيدنا إلى عوالم لا قيد فيها، وحيث يمتزج الواقع بالمستحيل. كل بيت حضن الجيش والمقاومة والتراث اللبناني مقطوعة موسيقية ولوحة تشكيلية ونبع ضفاق من عفوية العامية الملتصقة بالأرض وبالطبيعة. ديمتريوس الغريب، أطلق العنان لخيالك. وحده الشاعر يعلم ماهية اللون والصوت والخط والنغمة والعطر. هو الخيال بعد أن يفكك العالم يعيد خلقه بهجة للروح للفكر وللعقل. ألف مبروك. في كل دوحة له جوقة تغرد وعندلة مميزة. مرحبا بك رئيس الجوقة الزجلية الشاعر أنطوان سعادي، فلتتفضل. جوقة المسرح الزجلية، فلتتفضل.
مسيكم بالخير. أخبركم قصة صغيرة. كنت عم بعمل مقابلة إذاعية، مقابلة شعرية، وبيكون دولة الرئيس الفرزلي عنده مقابلة سياسية بعد ما نخلص. وصل قبل الوقت شوي، أنا وعم بحكي القصيدة عم يسمعني من الإزاز. ظهرت أنا واعتذرت منه، قلت له دولة الرئيس يمكن أخرتك. قال لي لا قلت له انبسط، تاخد شغلي وبتعطيني شغلك. يوم عرفت انه الحاكم مش راضي والشعب مش راضي. الأستاذ إيليا الفرزلي العالي المقام بيحب يكتب شعر توخي يا لا. إن شاء الله تكوني معودة على خمرته، ما تسكري من قبل ما يبدأ الكلام. مهما السياسي تهب فيها جمرته ويشعل الأفكار ويزيح الملام، بتضل بنت الشعر تعشق غمرته، بتنام وبتوعى على سنود السلام.